الآخر، إلى التعاون، ويذكرها على فلسفة المدينة الفاضلة وأضداد هذه المدينة الفاضلة. المدينة الفاضلة قلنا القسم الأكبر منها مخصص، هذا الكتاب القسم الأكبر منه مخصص للبحث عن الإلهيات، ليس في السياسة. ليش؟ لأن الفارابي يرى أن المدينة الفاضلة تنتج من فكرة، من نظرية إنسانية في فهم العقول وعلاقتها بفهم الإلهيات، وأن كل شيء موجود هو صادر عن الموجود الأول، عن الخالق سبحانه، وعلاقة الكون والأكوان ببعضها وعلاقة الكون بالإنسان، ويفصل في هذه المسألة تفصيلا شديدا. وفعل الفارابي شيء عجيب جدا. أفلاطون وأرسطو بينهما فرق كبير في الأطروحات الفلسفية، حتى يقولون أفلاطون كان كافرا وأرسطو كان مؤمنا. أفلاطون وأرسطو يعني عاشوا ويعتبروا مرجع الفلسفة في العالم كله. فساء الفارابي أن يرى أن دارسي الفلسفة سواء من المسلمين أو غيرهم كانوا يرون أن أفلاطون وتلميذ أرسطو بينهما هذا الخلاف، ويرى أن الفلاسفة ينتقدون هذا. ماذا فعل الفارابي؟ استطاع أن يرى وجوه الخلاف، فقام بمحاولة التوفيق بين هذين الفيلسوفين العظيمين. لماذا؟ أثبت بطرحه أن الخلاف ظاهري نظري فقط، وأما جوهر فلسفة أفلاطون وفلسفة أرسطو فواحدة وأصولهما تتشابه. لماذا فعل الفارابي هذا؟ هنا بعض الناس لا ينتبه إلى هذه المسألة. كان له هدف كبير جدا في محاولة، ايش علاقته هو بأفلاطون وأرسطو؟ كان يريد أن يوفق بينهما من أجل رغبته في مواجهة الدين بفلسفة موحدة. يعني إذا الدين سيواجه فلسفات كثيرة ستكون قضية معقدة، لكن عندما الدين يواجه فلسفة واحدة تسهل عليه محاولة التوفيق بين الوحي والعقل. هو يريد أن يثبت أنه لا تناقض بين الدين وبين الفلسفة، بين العقل. فالفلسفة واحدة والدين واحد وبينهما توافق، ولذلك حرص أن يوفق بين أفلاطون وأرسطو. وبالتالي نفهم هنا منطلقات الفكر عند الفارابي. اتسم تطور العلم في ظل الخلافة العربية الإسلامية بملمحين رئيسيين، فكرتين رئيسيتين تجدهما في الفكر الإسلامي وتجدهما بوضوح في أعمال الفارابي. أما الأمر الأول فالموسوعية، وأما الأمر الثاني فالعقلانية. عقلانية العلماء العرب المسلمين وجدت صداها حتى في الإنجازات العلمية المعاصرة. اليوم الزمن الذي نعيش نحن هنا فيه، في القرن 21 قائم على المنهج العلمي البحثي الذي أسسه المسلمون في ذلك الوقت، بينما أوروبا كان الدين عندها صراع مع العلم. نحن ما كان عندنا هذا الصراع. فأوروبا كانت قد نفضت يديها من المعتقدات الغيبية، وبينما المسلمون بفكرهم الذي فيه توافق استطاعوا أن يثبتوا هذه المسألة، واستطاعوا أن يعني يوافقوا بين العلم والدين والفلسفة بدون تناقض. تجد هذا بوضوح في مؤلفات الفارابي. الحياة الفكرية للفارابي كانت حياة خصبة جدا، بلغت مؤلفاته من الكثرة ما جعل بعض المستشرقين يخصصون لحصر كتابة فقط عناوين كتب الفارابي مجلد كامل. طبعا أغلب هذه المؤلفات للأسف قد ضاع، ما بقى منها إلا 40 مؤلفا موزعة على كل الفنون اللي نتكلم فيها، في المنطق والخطابة والشعر والمعرفة وما وراء الطبيعة والفلسفة العامة والفيزياء والموسيقى والأخلاق والسياسة، يعني كلها تكلم فيها الفارابي. من أشهر مؤلفاته كتاب الجمع بين رأي الحكيمين كما ذكرت لكم أفلاطون وأرسطو، وكتاب آراء المدينة الفاضلة، وله مؤلف كبير يعتبر مرجع في الموسيقى، كتاب الموسيقى الكبير، وله كتاب رسالة في إحصاء العلوم، ورسالة في قوانين صناعة الشعر والخطابة. الفارابي أيضا كان عالم كبير من علماء الاجتماع،
وكتابه آراء أهل المدينة الفاضلة يعتبر من أهم المسائل أو المراجع الاجتماعية والسياسية في العالم الحديث، حتى يعتبر مرجع من المراجع. حلل فيه حقيقة الاجتماع الإنساني، كيف تجتمع الأمم، وحلل فيه تقسيم المجتمعات البشرية وكيف نؤسس مدينة فاضلة، ووصف قائد هذه المدينة، ذكر يمكن أظن 16 صفة لقائد المدينة الفاضلة، صفات الحاكم، صفات الرئيس. وتكلم أيضا عندما تكون المدينة غير فاضلة فما يتعلق بها من صفات ومن طبائع سيئة، فتكون تركز على الإباحية أو على عدم المنطقية أو على الشهوات فقط أو على المادية، أكل وشرب وملبس. فكثير من دولنا اليوم على فكرة يعني تبني مباني فخمة، شوارع عظيمة، لكن ما إضافتها للفكر أو للعلم. يريد الناس يأكلوا ويشربوا ويتمتعوا وكذا. هذه جزء من المدينة غير الفاضلة التي وصفها الفارابي. الفارابي رحمه الله عاش حياة عظيمة جدا. طبعا بعض مؤلفاته صعب جدا قراءته، كتاب الحروف مثلا من أصعب الكتب أن يقرأها الإنسان. على كل حال مضت حياة الفارابي يعاشها بزهد وتقشف، لكن بتركيز على الدراسة والإنتاج، وبالذات في مجال الفلسفة. مجال واحد ركز عليه وشوف كيف سيكون إنتاجك في الحياة. ظل في هذه الحياة حتى توفي رحمه الله تعالى في دمشق سنة 950 هجرية. لا شك أن بعض أطروحات الفارابي عليها ملاحظات حتى في جوانب العقيدة، لكن استطاع الفارابي أن يرفع شأن الأمة أمام فلاسفة العالم إلى هذا الزمان، ويعتبر مرجع أساسي في الفلسفة وتأكيد قضية التوحيد بأعلى درجاتها. رحم الله الفارابي وجعل شبابنا يكونوا أعلاما مثله إن شاء الله. استودعكم الله، ونلتقي في حلقة قادمة مع شخصية عظيمة أخرى من المبدعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحلتم يا أيها العظماء يا أنهرا فاضت هدى وسماء، مرت سنون بل قرون سادتي، والسيرة استعصت على الإفناء. يا مبدعون وأنتم الأنوار في داج الليالي للظماء رواء. ما زال فينا ذكركم يروي لنا آثاركم ويعطر الأجواء. ما زال فينا